السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي المشاهدين، شرحنا اليوم على إصلاح صوت الطقطقة في العكوس الأمامية والخلفية لسيارات نيسان، منها الألتيما والماكسيما وأيضا السنترا والباث فايندر. مش بالضرورة يكون العطل موجود، ولكن هذه نشرة فنية موجودة للسيارات اللي فيها هذا العطل. يعني سيارات نيسان ذات جودة ما شاء الله عليها، لكن في جميع السيارات دائما يكون في أعطال متكررة تنزل لها نشرات فنية مثل هذه. لما تشيك على المساعدات وأيضا المقصات والأذرع أنها سليمة ويبقى صوت الطقطقة هذا في العكوس، هذه النشرة إن شاء الله تفي بالغرض في الإصلاح. طريقة فقط أنك تحط الجريس، أي جريس يكون عالي الجودة في الرمانات للهوب، سواء للهوبات الأمامية أو الخلفية. راح إن شاء الله بإذن الله نشرح هذه النشرة وكيفية وضع هذا الجريس في المكان بالطريقة العملية. بنطبقها عملي على سيارة سنترا الموديل 2014 وفوق، راح إن شاء الله تطبق عليها. راح نشوف إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. هذه النشرة الموجودة لكليك نويز from front or rear axle during take off acceleration. هذه الموديلات، هذه الألتيما، عندك الباث فايندر، أيضا السنترا والماكسيما، وسيارات الفيرسا والسيدان والروج والكثير من هنا. نلاحظ هنا المادة المستخدمة الموليكوت الM77 جريس، هذه الموجودة في الوكالة. وإذا ما حصلت هذه المادة راح تستخدم جريس عالي الجودة، يكون ألماني أو ذا جودة عالية، وتحطه في الرمانات للهوب الأمامي والخلفي. بعد ما تفك طبعا الكفر، مقاس الصواميل للكفرات هو مقاس 21 ملي، والصامولة الكبيرة اللي تفتح الهوب مقاسها 32 ملي. راح نشوفها بالتطبيق العملي. بسم الله الرحمن الرحيم. هنا نشيل طبعا أول شيء نشيل المسمار، هنا البن نشيله بالزرادية، نطلع بالكامل، وبعدها نشيل الكفر هذا المعدني عشان تبين معنا الصامولة المقاس 32 ملي. طبعا تفتح الكفر مقاس 21 اللي قلنا عليه 21 ملي. هذه شلناها الآن الكفر مع المسمار، شلنا أيضا الكفر كامل، بقت هذه الصامولة. حقيقة هذه الصامولة جدا قاسية، تحتاج انك تحط W40 او اي مادة تكون شوي تشيل الصدى، وبعدين تستخدم الامباكت رنش نوعية جيدة 700 نيوتن متر اللي يكون عزم حقها قوي، او تستخدم مفتاح بس يكون معاك بيب طويل على اساس انه يصير عندك عزم قوي وتقدر تفتح الصامولة هذه. حقيقة احتجت اني استخدم الكثير من W40 عشان ينفتح معاي، لان حقيقة في شوي صدى ماسك في الصامولة. وهذا يرجع لأن يعني هذه الصامولة ما انفتحت من فترة طويلة، لازم نسكرها. طبعا أنا استخدم الانجرس رول الامباكت رنش، هذا عالي الجودة، ممتاز جدا في فتح الصواميل. هذا الشركة IR انجرس رول ممتاز جدا، استخدمه لفك الصواميل. انجرس رول راند الماركة هذه البراند، فتح معاي بسهولة جدا. وحطيت الجريس الألماني اللي شرحت عليه من قبل، ما شاء الله تبارك الله. هذا مالتي بوربس، متعدد الاستخدام ومتماسك بشكل جيد. راح نشد الآن الصامولة للنهاية ونضع الكفر وأيضا مسمار ونرجع الكفر، وكذا تقدر تطبق هذه الطريقة على جميع الكفرات اللي فيها أصوات الطقطقة. الفكرة من إيجاد هذه الشروحات وأيضا النشرات الفنية المتكررة، لأن بحقيقة كل السيارات عليها نشرات فنية متكررة على حسب جودة السيارة وعلى حسب الموديل. في منها عليها نشرات متكررة كثيرة وفي منها نشرات قليلة، يعني مو عيب في شركة نيسان ولا عيب في أي شركة من السيارات. الهدف هنا وضع المشكلة وأيضا شرح الوافي لعملية الإصلاح والتشخيص. ننتظر تعليقاتكم وردودكم إذا كانت عندكم زي هذه المشكلة. نشوفكم على خير، لا تنسونا من دعاكم، وأيضا اللايك والسبسكرايب والنشر للجميع. دمتم صحة وعافية، ومع السلامة.